يا زلمة، يعني اخر مرة اللعبة متطورة بشكل اعرف. يعني كنت قبل فيها غباش، هلا لا. شوف ال movement شلون صار افضل بكثير. يعني اكثر لعبه بتقلد Warzone Mobile اكثر من Warzone Mobile نفسها. مثل ما سمعتوا اللعبة مقلدة Warzone اكثر من Warzone نفسها. يا معلم مش مخليه اللعبة شيء مش نسخته عن Warzone، ابتداء من ال tactical sprint نسخته نسخ لازق من Warzone 1، يعني مش Warzone 2. وهذا اللي نحن طالبينه، يعني كنا يعني حاطين امل انه تيجي Warzone الاولى انه حركتها اسطورية. Warzone 2 حاليا مش مثل Warzone 1 للصراحه، يعني ال Warzone 1 هي اكبر نجاح كانت لل battle royale ل Call of Duty بشكل عام. فيا اخوان مش بس ال tactical sprint نسختها، حتى ال slide cancel نفسه ذاته نقلته من ال PC، حركة اسطورية. حتى الجرافيك مش مقصرة بالمرة، الجرافيك جدا top. يعني حتى ال FOV اللي لسه حتى هلا Warzone Mobile ما ضفتهوش، هيدي اللعبة ضافته. يعني يا اخوان شو بدنا نعمل، يعني حتى دعمها للاجهزة الضعيفة اكثر من Warzone Mobile. يعني هيدي اللعبة يعني ما فينا نقول الاجهزة الضعيفة الضعيفة مثل PUBG Mobile، ولكن يا اخوان اذا مش قادر تلعبها ل Warzone الموبايل فافضل خيار انك تلعب هيدي اللعبة اللي هي يعني بتغنيك وبتعطيك تجربه نفس ذاتها ل Warzone Mobile. طبعا يا اخوان هذا الوضع مش كتير مطول. شو قصدي بهذا الوضع؟ قصدي انه Warzone Mobile حاليا مش عم تدعم كتير اجهزة، ولكن طولوا بالكم اللعبة بعدها حاليا عم تتطور، ال optimization ماشي وال FOV ماشي يعني كل الشغلات جاية على الطريق، بس بدها شوية وقت، شهرين ثلاثة بالكتير بتكون Warzone Mobile يعني ختم السوق. واكيد هيدي اللعبة ساعتها ما عادش إلها يعني جمهور الا بس لعيبة اللي عندهم اجهزة ضعيفة كتير ممكن يعني يستغنوا عن Warzone Mobile من خلال. طيب كيف بدك تحملها؟ طبعا يا اخوان رابط ال TestFlight لتنزيل Warzone Mobile على ال iOS حتلاقوه اسفل بالوصف، ولل Android كمان اسفل بالوصف. اذا ما مشي عندك على ال iOS فاللعبه يا اخوان بكل صراحة يعني بديش اضحك على العالم، في عدد معين حطته او محددته الشركة لحتى يجربوا اللعبة. فاذا مثلا اول 30000 حطيت 30000 بس فيهم بس ينزلوه على ال iOS، فاكثر من 30000 ما فيهم، فاستعجلوا روح نزلها هلا. وبالنسبة لل Android فيك تنزلها اي ساعة اللي بدك. فيلا خروا على ال game. لكن نسيت شغله، وهي معلم اذا بنروح على الجرافيك لازم نزيد ال FOV. يلا طيب 90. هيك اجمل بصير. رهيبة رهيبة. بس الله ل Warzone Mobile تفهم انها تنزل ال FOV. قلت له شوف شو فينا نشتري. اوه فينا نشتري، شو بدي اشتري؟ اشتري PC. اشتري PC. لحظة من وقتكم بس تأكدوا انكم حاطين like و subscribe اذا المرة عم تشوفونا على يوتيوب. على الاسلحة ايش قد رخيصة. ايه. اوه قدامي. لا حج انتبه. اوه دمك انتبه. مفكر حاله عم يلعب مع نوبير، ما بيعرفش انه عم يلعب مع ال professional. اوه اكو ضرب. انا من ما بدنا مش اوفر في واحد. هم فاضي. عاش. ولا بعد شو قاعد؟ لا لا عن ابو ال ping. انا فعلتها، في واحد عم يقوس هون. القدرة معك. اوه كتلة جلد. ها انت جلدتها حلو. اوه في واحد كمان. قدامي ناس. في واحد بعد. كلام شو صعب. هذا ما في ما في كمان. بلعته بلعته. هذا يمي. يمي يا رجال. لك انا يا زلمة على الميل الثاني فكرك انت قدامي، وينه؟ يلا جيت. حظي قاعد جلدته بس ما مات. مش لازم تنزل انت هلا دخلك. راح ينزلني بعد 39 ثانية. اعتبره ميت. لا هذا الثاني، انت بدك تجلد واحد ثاني. هذا بده يلوتني يمكن مو؟ لا والله. هذا هو. وين هبريم؟ دمه دمه في واحد هون، في واحد عندي هون انا. اوه SMG. لا لا 10 ثواني اصبر لك. 7 6 5. لك لك الفايتات هون مليانة. نزلت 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 كلها لاعبين حقيقيين، ماكو اصلا لاعبين كذب. نزلت حلو. ينجن جتسا. هو شو سون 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 سي. هونغ مانغو سانغو. سونغ هون سونغ هونغ هونغ. واحد هون. دوتي. tactical sprint، تعال هون. بلعت لك. يلا حجي push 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 push. واحد غيره وراي. مات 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 مات. قلت له قلت له بعد في غيره. يا ابن فايتيت ما اجملها. في واحد معه سيارة، تعال. لامبورجيني؟ لامبورجيني ايه، سمعتها السيارة؟ ايه دا سمعها، شوفها قدامنا، انتبه. نزل نزل نزل. يلا حجي، جلدته كفو. شو بدي لحق؟ كفو كفو كفو. شو بدي لحق لحق؟ Revive me. وينك وينك وينك؟ Revive قدامك. ال loot صاير على الزائد مال ال revive. يا بطل game، شو هال game هدول؟ عارف؟ ناس فوق كانوا على التلة. دول دول قدامك. سونجو سونجو سونجو. يا حقيقي. اوه قام يتجالد. Knock؟ شلته. في عندي وحده، في عندي وحده انا كمان. جيت لك جيت لك. وين؟ لا مش مبين. شلته. حلو. اسمع صوت سيارة. يابا السيارة. حجي تعال، وين راح؟ خراب. دخل على اليمين على اليمين، عنا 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 هون. لا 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 لا، طول بالك طول بالك. ارجع ارجع. كفو كفو كفو. بعد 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 واحد واحد. بعد في واحد، تعال. نعم قدرات بلاش. من نزلهم عليك يروح اسمك. طيب شو اعطيني اياها؟ طيارة UAV. في UAV وفي loadout. دي لا لا نجيب ال loadout. UAV. في واحد شفته؟ اي والله هاي UAV ب 5000 دولار. وينه؟ هذا bot، هذا من سوق الجمعة كمان. اوه لي ورا لي ورا ناس. Grenade جرناتا جرناتا. لا حقيقي قتلته. Damn. هذا اللي قدامي قتلته؟ او لا بعده؟ ايه قتلته قتلته. Damn. وانا قتلته بعده قدامي. هذا واحد ثاني لعد. اها. اسرع اسرع اسرع. والله ال sniper إله قيمة هون. Yep حجي. خلص ال game ولا هذا ال drop؟ خلص ال game. GG. هذا الاخير. والله رهيبة اللعبة يا محمد. Damn boy يا محمد، شو بدي يحكي الواحد؟ شو بدي يحكي الواحد؟ مفيش اقوى منه.